السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة يا رب. حبايبي الغاليين، نتمنىكم تكونوا دائما لاباس. خوتي، اليوم عندنا اخر غدا في هاد المدينه. قلنا قبل ما نمشيو نتغداو، علاش لا نتغداو اخر غدا تما. بصراحة غادي نتوحش هاد الماكلة الزوينه. شوفوا على سباغيتي ما شاء الله، وسمحوا لنا حباباتي المحمات. شوفوا على سباغيتي شحال غليظه. هادو هنا في الجنوب كيستعملوها بزاف. انا خديت ليا شوية المرلوت في الفران وشوية البطاطا حتى هي في الفران، شوية dolce، تيراميسو، وضروري الكافي، ضروري الكافي. ومازال ان شاء الله غناخذوها في الطريق. راكم عارفين ملي كتكونوا مسافرين، يا سلام على القهوة. خيره بصراحة الانسان ملي يكون مسافر ما يكثرش منها، هي واخا كتعاونك على الطريق وتتعاونك على تبقى فايق، surtout اللي باغي يسوق وداكشي، ولكن راه صعيبة على المعدة خاوية. دائما الانسان ياكل شي حاجة، يوقف واخا يكون ما عندكمش الوقت، يوقف وياكل وعادي يشرب القهوة. ايوا هنا شدينا الطريق، الطريق راه بعيدة، تصوروا 12 ساعة ما شاء الله. وحنا باينة غنديرو كثر لان كاين الزحام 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 بزاف، كاين الزحام لان الناس كلها راجعه من الفاكانسا، وراكم عارفين المدرسة قربات، يعني وصلات المدرسة ماشي غير قربات. خصكم انا راه كتهضر شادني النعاس، نعسات مزيان ودايره بالي مع الطريق، وضروري خصني نسوق ثاني شوية على الاقل واحد ساعتين ضروري. ولكن انا تندير مطوره، حتى كنتسنى حتى كتولي l'autoroute تشوف فيها 4 الطرقان، 4 الكرسيات كنقولوا حنا، عاد كنسوق وكلها مديره، كلها dritta، يعني كلها نيشه، ما فيها لا galleria لا غيران ولا ما فيها لا كوربات ولا حتى شي حاجة. بصراحة اش غنقول لكم، والله الا ما سخيناش نرجعوا والله العظيم. ولكن البراني حبوبته لبلادو ضروري. توحشتنا دارنا، توحشتنا مدينتنا. ان شاء الله بقينا حيين نعاودوها ان شاء الله الصيف الجاي، علاش لا. بصراحة احنا دابا تقريبا احنا كاع الناس اللي كنكونوا، يعني كاع المهاجرين اللي عايشين في اوروبا، راه كنهضر على كاع العرب وكاع المهاجرين اللي كيكونوا في اوروبا، بنادم العام كله هو كيدمر وصافي كيوصل الصيف كتهزك ديك الشوق باش نمشيو للبلاد. واكيد يعني ما كاينش بحال البلاد وبلادنا ولا radici ديالنا، يعني ال radici هي الجدر ديالنا ومغربنا الزوين الحبيب. بلادي يا بلادي، بلادي هي الاولى اكيد. ولكن الثاني كاينه واحد القضية خص يعني الانسان ديما حتى هي يعني يحاول ما ينساهاش، لان البلاد اللي عايش فيها خصك حتى هي تعرف عليها بزاف د الحوايج. مثلا تعرف التراث ديالها، تسافر فيها، تخرج فيها، البحر ديالها، المدن ديالها، يعني كل شيء عاداتها وصافي. وبلادنا ما كاينش بحالها. المهم اختكم هنا راها نعست واحد شوية، غنفيق حتى انا باش نسوق شوية. وهنا من بعد ما وصلنا مزروبين، راكم عارفين ملي كتجيو كتبغيو غير تنعسوا بالزربه. غادي ندير واحد طورطين سلطة يعني خفيفة خفيفة بالزربه، تركت supermarché بالزربه، لقينا ما غيسدو، خديت ليا غير شوية هاد القرعة ولا هاد القرجيط يعني fraîche fresca جديدة. خديت ليا هاد الباستا، كنقولوا لها باستا، يعني هاد ال sfoglia، هاد الورقة صافي. هذه غادي نطيبها بالزربه. من بعد ما صوتيت هاد القريعات زدت عليهم 3 البيضات، شوية موتزاريلا، القريعات صوتيتهم بشوية الزعتر، شوية الابزار ومليحه وزيت الزيتون صافي. ودرت عليهم 3 البيضات كي قلت لكم، ومن بعد درت شوية موتزاريلا او ما عندكمش موتزاريلا اي فرماج موجود صافي. هنا غنحط الفران على تقريبا حتى جيعانين باغيين ناكلو على 220 صافي. ما جيت فين ندوش حتى وجدات دغيا. وصوتي حتى واحد شوية ديال ال cavolo rosso، يعني ديال les choux او المكور الاحمر، زوين بزاف فيه ال vitamine D ومزيان بزاف بزاف للجسم والامعاء. بالنسبة لهاد ال cavolo rosso ولا هاد les choux الاحمر راه زوين بزاف، فيه بزاف بزاف ديال المنافع وديال الفيتامين. درت فيه غير شوية ديال زيت الزيتون وواحد الفص ديال الثومه خليته صين، قسمته غير على جوج صافي. ما درت لا عطريه لا حتى شي حاجة، كيجي زوين. وواحد شوية ديال الزعتر محكوك صافي. ما درت لا ما حتى شي حاجة. كنغطيه بهاد الغلاقه ديال الزاج، راها مزيانه كتدير داك ال vapore ديالها، داك البخار ديالها كيطيب، كيجي زوين مصوتي بحال المبخر بلا ما ديروا ليه لا حتى شي حاجة. حبايبي الغالين، مع السلامة الى فيديو قادم باذن الله. تصبحوا على خير.